نلتقي من جديد أيها الأصدقاء مع فكرة برمجية جديدة، وهي دالة الجمع. نحن نعرف دالة الجمع لها شرط جميل جدا، وهذا الشرط أننا نكتب يساوي كلمة صم ونحدد المجال. لكن إذا كان لدينا مجال أول من A1 ل B4، من A1 ل B4 نطلب الجمع، يجمع هذه الخلايا كلها. لكن إذا كان لدينا مجال آخر الذي هو من B3 ل C6، بما معناه المجال الأول والمجال الثاني متقاطعان برقم أو بخلية الأولى والثانية، نطلب مجموع لنلاحظ العلاقة الأولى والعلاقة الثانية. العلاقة الأولى أخذت الخانة الأولى من الصم، وأيضا الصم لها خانة الثانية. إذا هنا أعطيت نتيجة 16، لكن هنا وضعت هذه الخانة الأولى، المجال الأول والمجال الثاني في الخانة الأولى، وبما معناه تم معرفتها كمصفوفة، وتم إعطاء الجمع للرقم الموجود هنا وهنا مجموعهما 2. لنلاحظ الآن، إذا تم دراسة البرمجة فإننا نلاحظ أن هنا أخذت الخانة الأولى والخانة الثانية وتم جمع الناتج. أما في الخلية أو النموذج الثاني نلاحظ أنه تم وضع المجال الأول والمجال الثاني بوجود مسافة بينهما، وبذلك استنتج. إذا تم تغيير هذه الأرقام نلاحظ أن المجموع اختلف، من هذه الأرقام إلى هذه الأرقام المجموع يختلف. فإذا هنا يكون المجموع متغير، إننا هنا نتعامل مع مصفوفة وهنا نتعامل مع مجال أول والمجال الثاني. إذا كانت هذه الأرقام غير موجودة كلها نلاحظ أن الخانة الأولى تم جمع هذا المجال مع هذا المجال، أعطت الرقم مرتين، أما هنا فإذا أعطت الرقم مرة واحدة. الفكرة جميلة جدا، أشكر الجهة التي عرضتها، ونحن تم تنسيقها بشكل مناسب حسب وجهة نظري. أرجو أن تستفيدوا من هذه المعلومة، لها وضع خاص جدا. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة ومفيدة، بأمان الله.